واش الاخبار مريقلين؟ يا ربي لك الحمد. رانا مع باجا ضحك معنا ناس ادرار وديما جديد ان شاء الله. هو با يحيى الصير قول لهم السلام عليكم. المهم مازال ما تهضر، راه قال لي واحد الكلمة نقولها لك بصح قلت لك هو يقولها لك بروح. هيا قول لهم ابا قال عليهم الحياة. السلام عليكم. احنا كبرنا على زماننا، فهمتوا؟ احنا كبرنا على زماننا ودخلتوا لينا الرجالة وخليتوا لينا المرخص. ومن هنا شوف جاي تحلب عليكم زرزور ولا شي حاجة. اخدموا خدموا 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 على، شوفوا الرجالة، شوفوا الزرازير عندهم حانوت، وانت تبيع ديالاتي في الزناقي وتبيع المحاجب وتبيع البيض. يقول لك السلام عليكم، شي بوليسي ومن هنا يقول لك اعطيني لاتاي، ومن هنا تشليك، ومن هنا يقول لك هذا لاتاي، هذا لاتاي تاع الصحراء، هذا تحليكم يا جماعة. انا شوف، انا ما عندي فيكمش، انا والله ما عندي فيكم. شوف انتم شدوا بلادكم، حنا شدوا بلادنا. نقول لكم حنا شدوا بلادنا، تخلوا الزرازي يفتحوا الحانوت يتسرجوا علينا حنا في وسط بلادنا. ما تحشموشي والله العظيم، ما تحشموشي والله. شوف اسمع، نقول لكم واحد الحاجة، اقسم بالله العظيم والله لا تندموا عليها، والله العظيم لا تندموا عليها. والله قال لي شي قبيلي، شي قبيلي سميتو، شي قبيلي سميتو لابس ليا ويحل البيزيريا، يعرف يطيب البيزيريا. وانتما راح مشوا دوروا في الزناقي ومن هنا ومن هنا ويخووا لكم الدراهم ولا تاي ومن هنا. اسمع، كلكم رجاله، كلكم رجاله، انتوما خدموا بلادكم وانتوما تصعدوا فيها ومن هنا. انتوما شدوها، ما تخافوا كاع من حتى واحد، تخافوا غير من ربي، خافوا غير من ربي، لا دولة لا والو. لا دولة لا والو. هادي الدولة هادي هي اللي دخلت علينا الحنوشة والزرازير. خصكم نتوما قول لهم تشدوا بلادكم، نتوما ربكم تخدموا فيها. شي تجي زرزور يبرق لك في اختك اليوم، يجي يديها يقول لك انا باغي نخطب بالحسب والنسب، يديها لهيه يقيسها، انت ما كاع اختك وراهي ومن هنا يدير فيها التماره. مسكينه. تحيا بنات ادرار، تحيا بنات ادرار، تحيا الصحراوي مبشر وهود. اما الشي الثاني يديها غير الصحراوي، خصك اللي ما يديهاش، هاد اللي غير يتذكر فيها لعبها منا اقليل، حاشا وحدين اللي يقابر فيها وهي ثاني يعجبها الحال، خصك ما يعجبكش الحال. هاتي ال numéro من هنا، يقول الزين مخطوب ولا تسنى مكتوب، قول له والله العظيم يقول هاتي ال numéro ويتسرج. انتم شوفوا حنا سقنا صح، حنا سقنا بزاف، سقنا عليهم بزاف. لخاطر شوفوا دوك، شوف اللي فات شي زرزر خلاص، والله العظيم نوضو معاه، نوضو معاه، اكو في بلادكم نوضو معاه. طول دين باباه، طول دين باباه. سيرتو تلولا، سيرتو تلولا، سيرتو قبيليين، سيرتو شوف، سيرتو الزرازير، والدولة لا خالعاتكم. ايوا مفهوم؟ مفهوم يا أستاذ، مفهوم يا أستاذ. OK، وتبقاو على خير. شوف اسمع، نقول لكم واحد الحاجة، أنا شوف ما نخاف من حتى واحد، ما نخاف كاع من الزرزار. يجي يتحلب عليا أنا، يجي يتحلب عليا في وسط بلادي أنا، يجي ما كاش منها، impossible. حفظك impossible هكا. شوف. دوك شوف، دوك انا ندبر فيها خدمة بإذن الله. انا دوك ندبر فيها خدمة، نبدا نخدم. وشوف اللي يجي يتحلب على شي زازا ما تفهمش انا وياه. نتوما شوف، انا كانش اللي يتحلب عليا هنا في وسط بلادي. زازا بلادي، جاي من وهران شي، جاي من المناعة شي جاي. يا واش خاصك؟ واي واي، ما تطيقش ما تطيق. شت انا شت غير نهضرك بجوج كلمات تاع الزازا تبدا تبكي. والله ما تنعاود، والله ما تسير. تا القبيلي يقول لك ازباله من هنا ومن هنا. انا راه مشي تلف الله. كملتك. كملتك ما على ملح ومن هنا. والله العظيم شوف انتم، شوفوا، لا تحيا الناس عادنا والله. لا انتم شوف، تحيا الشعبية وتحيا بشاشرية وتحيا أضرارية وسيرتو الحطابة. allez ciao، وتعيش الحطابة. ياس، allez ciao بري سارة، تهلاو في با يحيى. شكرا با يحيى بوتفليقة نتاعنا، قول الله يشافيه. بوتفليقة نتاعنا، تحيا الجزائر. ولا ما يبغيش الجزائر نقتلو. واللي ما يبغيش الجزائر والله نقتلو هنا. هكا، يلا تشاو بري سارة. يلا OK. OK.